السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc بالنسبة l'exo 6 sur le champ électrostatique, donc mouvement d'une particule chargée dans un champ magnétique électrique uniforme. donc حركة قذيفة مشحونة في المجال المغناطيسي. donc بالنسبة لهذا l'exercice هو pour السيونس مات وممكن للبيسي. donc فيه شي حوايج خاصين بيسي. très bien. donc pour l'exo 6 on commence. donc l'exo راه ما باينش مزيان، donc انا نحاول نقرا لكم الا ما بانش شي حاجه. donc on veut séparer les isotopes des éléments au moyen d'un spectrographe de masse. la chambre d'ionisation produit les ions XE ها هما كتبتهم هنا صافي جو ديال les ions. donc هنا كيوقع séparation، يعني كاين ionisation من بعد غيوقع séparation. Ces ions sont ensuite accélérés entre deux plaques métalliques P1 et P2. donc entre P1 et P2 كيوقع l'accélération ديال هاد les particules puis soumis à l'action d'un champ magnétique qui permet de les séparer. من بعد كيوصل واحد لو champ magnétique هو اللي كيخليهم يتفرقوا. خلاص كيتفرقوا لان ما عندهمش نفس لا ماس. دونك كنعاود نقولها. دونك عندنا لا ماس د بروتون ها هي معطيه، عطاونا la masse de protons et neutrons sont égaux. donc les ions traversent le plaque P en haut en 1, donc ils sortent de P1 avec une vitesse sans vitesse initiale. Très bien, sans vitesse initiale est soumis entre le plaque P1 et P2 à une tension U. Ça fait عطاونا تما تقريبا 1000 volts. donc 1000 volts. Très bien. donc première question, c'est quel est le sens de cette tension. عندنا هذوك لي شارج اللي هما بوزيتيف صافي. دونك هادو كاملين كيو ديالهم بوزيتيف. الوغ قلنا لا شارج راها كيو راها بوزيتيف، دونك عندنا بلس هنا صافي. دونك الا كانت لا شارج بوزيتيف وهما كيديبلاساو من بي 1 ل بي 2، بمعنى كي غتكون البلاك بي 2 غتكون نيجاتيف باش يوقع تجاذب لا تراكسيون بيناتهم صافي. دونك لا بلاك بي 2 غتكون عندها لا شارج نيجاتيف، وإلا كان عندها لا شارج نيجاتيف وحنا عارفين بأن الطونسيون كيمشي من البلوس للموان صافي. دونك الطونسيون كيمشي دايما من البلوس للموان. دونك من حيث لا شارج راها بوزيتيف دونك غاديبلاصا في هاد الجهة، وحنا عارفين بأن غاديبلاصا في هاد الجهة، دونك إلا ديبلاصات في هاد الجهة بمعنى هاد البلاك راه عندها لا شارج نيجاتيف. كون كانت مثلا لا شارج نيجاتيف وكديبلاصا الجهه غنعرف بان هاد البلاك بي 2 عندها لا شارج بوزيتيف، ولكن في هاد الحاله حنا عندنا هادي صافي. دونك لا ريبونس هنايا غادي يكون هو دونك واش ناخذ شويه الوقت صافي. دونك لي زيون étant positifs صافي et sont attirés par la plaque P2 seulement si P2 est au potentiel négatif. donc U est donc orienté vers P1. très bien. donc pour la question le 1-2 montrer que l'énergie cinétique acquise par les ions lorsqu'elle traverse la plaque P2 en O2 est indépendante de l'isotope envisagé. Calculer cette énergie en joules. Oui. donc خلاص قال لك بان يعني غتبين بان الانرجي سينيتيك ما عندها حتى علاقه بهذوك لي زيزوتوب، يعني بلا ماس ولا شي حاجه بحال هكا، ما عندهاش حتى شي علاقه بالليزوتوب صافي. يعني كتساوي واحد ليكسبرسيون اللي انديبوندون ديال لي زيزوتوب اللي كاينين تما. دونك اون ابليك التيرم ديال لينيرجي سينيتيك من P1 ل P2. donc c'est la somme ديال لي travaux de F extérieur de P1 vers P2. donc هي EC au point نديرو دونك نسميوها خلاص صافي نسميوها UC1 ولا UC2 بلاك 2 زعما moins UC1 est égal travail ديال الفورس électrostatique اللي عندنا اللي هي Q fois U. très bien. donc خلاص لا جوستيفيكاسيون ديال هذه حنا عارفين بان travail ديال FE هي العلاقه هي QE سكالير en 1 O2 فيكتور صافي. دونك حنا عارفين بان لو شون الكتروستاتيك كيمشي فيغ لو بوتونسيال ديكروسونت، يعني غيمشي من البلوس. شوفوا الشكل معايا هنايا دونك الشكل دونك غادي يمشي من البلوس
الموا دونك او هو هذا صافي. دونك كي دايره او مع او 1 او 2 دونك عندهم ميم سونس ميم دايركسيون دونك غيكونوا اللونغ اللي بيناتهم راه زيرو. دونك غتجينا هي كي او اون 1 او 2 و لو شون الكتروستاتيك فوا لا ديستونس هو الطونسيون. هو الطونسيون غادي شرحت لكم دابا هذه من جات من هنايا صافي. وعندنا قلنا ديبار ديال سون فيتاس انيسيال دونك او سي 2 est égal à Q fois E صافي. دونك الانرجي كينيتيك ما عندها حتى شي علاقه بليزوتوب. دونك او سي 2 est égal à Q fois E. دونك باش نديرو الكالكول ديالنا دونك غادي تجينا 1,6 10 la puissance moins 19 fois الفولت دونك اللي عندنا دونك غتجينا هي 1,6 10 la puissance moins 16 صافي جول. دونك هذا هو l'énergie cinétique اللي عندنا. Très bien. Donc pour la question A3, calculer la vitesse V acquise par les ions XE. Donc donc en O2. La masse de l'ion se réduira à la masse de son noyau. Très bien. Donc allez calculer la vitesse. Donc là ça c'est là. Donc puisqu'on a déterminé l'énergie cinétique, donc on a mv au carré. Non. Donc V au carré et l'énergie cinétique. Oui, donc je donne la vitesse. Donc la vitesse c'est 2 EC sur M. Donc et la racine. Donc il y a 2 EC. La masse il y a A fois MP. Donc la racine. Donc il y a la vitesse. Donc l'application numérique. المهم انا غنعطيكم الكالكول نيشان غادي تلقاو تقريبا دونك غتلقاو تقريبا 3,8541 متر par seconde صافي. دونك هاد لا فالور كامله et voilà. Donc pour 4 exprimé en fonction de x et v la vitesse v prime ديال هذاك اكس او اللي فيه اكس 54 هذا دابا في الواحد درنا الفيتاس ديال هذا. دونك دابا الاكسبرسيون ديال هذا ولكن لا فيتاس ديالو صافي يعني غتجبد اون فونكسيون دو اكس في يعني اون فونكسيون ديال هذاك اكس لا ماس لا نومبر اتوميك مع اون فونكسيون دو لا فيتاس ديال الاولاني صافي. دونك اشنو غنديرو دونك خلاص عندنا لا فيتاس الاولى قلناها هي 2 او سي على دونك هذه خرجت لنا 127 ام بي. دونك خلاص عندنا وعندنا لا فيتاس في بريم دونك نعطيو ليكسبرسيون ديالها هي 2 او سي على اكس في ام بي صافي. علاش؟ لان لا ماس ديال هذاك اللي فيه اكس قال 54 اكس او بلس لا ماس ديالو هو هذا هو دونك هي اكس في ام بي بحال كيما شفنا في الكره في ام بي بحال غير هنا عطينا هو صافي عطينا هو اكس ديزولي دونك عطيه هو اكس. دونك غادي نديرو الرابور كي شفنا في ليكزيرسيس اللي فات ليكزيرسيس 5. دونك غنديرو في بريم سور في. دونك غادي تجينا نديرو واحد بيت كالكول هنا يو سي سور اكس ام بي لا راسين فوا الاخرى غادي تقلب غتولي 29 ام بي سور 2 او سي. دونك خلاص هما بجوج في الجذر ممكن نختزلو ديك 2 او سي مع 2 او سي و لا ماس بروتون مع لا ماس بروتون وغادي تجينا دونك غادي تجينا هي في بريم سور في راسين ديال 29 على اكس. دونك العلاقه اللي بيناتهم هي في راسين 129 على في. طيب دونك شفتوا هاد بحال هاد لي كيسيون كيتعاودوا صافي. Et voilà, on passe la question à donc les ions animés de vitesse respective V et V' pénètrent en haut صافي. خلاص راه كيخرجوا من او من هنايا دونك من هنا غادي يخرجوا هذوك جوج ديال لي زيزوتوب. خلاص واحد غادي يجي مثلا هنا والاخر غادي يجي هنايا صافي. دونك نفس الطريقه اللي خدنا فيهم ليكزيرسيس اللي فاتوا. Très bien. Donc, montrer que le mouvement dial XE est plan, mouvement planaire, exprimer son rayon de courbure, un rayon R, en fonction des autres paramètres.
et calculer R pour B est égal à 0,1 Tesla. Vous voyez, خلاص راه ديجا شفتو باش تبينوا ان موفمون يونيفورم صافي. دونك و سيركولير. دونك نشوفوا ميثود اخرى وصافي. دونك نفس الميثود اللي كنت خدمنا بها ليكزيرسيس اللي فات. تري بيان. دونك ملي كتدخل لو شون مانيتيك كتاخذ واحد لا فورس اللي سميناها او فورس مانيتيك هي كيو في فيكتوريال بي صافي. دونك لو سونس ديالها راه باين لان ما كاين ديفياسيون هنا بمعنى تكون اف لهاد الجهه صافي. دونك دائما كان هكا تكون اف لهنا، كان هكا غتكون اف الفوق، كان هنا غتكون اف لتحت. دونك كيف ما كان دونك دائما غادا فيغ دائما اف فيغ لو سونتر صافي. كتكون مع ا ان الا كان سيركولير. حنا كنهضروا على تراجيكتوار اللي هو سيركولير. تري بيان. دونك نون ابليك لا دوزيام لوا de نيوتن est égal à ma. Donc seule force اللي كاينه magnétique c'est égal à QV vectoriel B est égal à MA. دونك خلاص راه كاينه ميثود اخرى لي سامبل. دونك هذه غير باش تزيدوا المهم بانت تعجبكم وتجيكم سهله صافي. دونك غادي نقسم على ام غتجينا A est égal à Q sur M V vectoriel B. تري بيان. وي دونك كي داير عندنا هذا دونك عندنا لا شارج كي دايره لا شارج راها بوزيتيف. تري بيان. لا ماس راها بوزيتيف. دونك هذا كامل غيكون بوزيتيف بمعنى دونك بمعنى راه هذا يعني انا نرسمها لكم هنا. دونك عندنا لا فيتاس دونك غتكون هكا لا فيتاس في و بي غتكون مثلا هنا صافي و اف غتكون هنا صافي. دونك غيكون في لو سونس دايريكت. دونك في فيكتوريال بي في بحال هكا في فيكتوريال بي غيعطينا اف حيت بي خارجه لهنا غيعطينا اف صافي. دونك راها بوزيتيف. داكشي علاش غيعطينا في لو سونس دايريكت. وملي كيعطينا في لو سونس دايريكت دونك غنعرفوا بان ا راها بيربونديكولير مع في. تري بيان. دونك هذه العلاقه راها فيكتوريال. دونك ملي كنقولوا اكس ايت ايكالا مثلا y فيكتوريال زد صافي كنعرف بان راه اكس راه بيربونديكولير مع y و بيربونديكولير مع زد. انا بجوجهم كاملين الثلاثه بهم راها بيربونديكولير. و دونك اين فوا كنعرف بان ا راها قلنا بيربونديكولير مع في بيربونديكولير مع في. دونك شنو نقولوا لاكسيليراسيون اي نورمال. علاش ملي غتكون ا هنايا يعني عموديه يعني ا راه هي ا ان صافي غتكون نورمال. وإلا كانت ا هي ا ان نورمال بمعنى الفيتاس بمعنى لاكسيليراسيون طونجونسيال نول بمعنى فيتاس كونستانت بمعنى راها يونيفورم صافي. ومن حيت عندنا لا ديفياسيون هكا وعندنا لا فورس كتجرى هكا دونك غادي يكون الموفمون اللي هي تراجيكتوار اللي هو سيركولير. دونك حنا راه معروفه كتعطينا تراجيكتوار اللي هو سيركولير في هذه البارتي صافي. دونك ا بيربونديكولير مع في دونك غتكون عندنا موفمون سيركولير يونيفورم. دونك هذا لا جوستيفيكاسيون اللي هو يعني بكومونتير سون كالكول. وخلاص بالكالكول راه قلت لكم نتوما عارفينو راه ساهل صافي. دونك اللي بغى يسول على ميثود اخرى دونك الميثود اخرى راه باينه. انا غنحاول نديرها هنا بسرعه. دونك عندنا فورس وحده اف ام هي وقيلا ما عقلتش واش درتها في ليكزيرسيس اللي فات ولا لا. دونك ام ا. دونك حنا عندنا التراجي هو هذا. دونك الفيتاس هي هذه صافي. دونك هذه هي اف ام وحتى الان نورمال وهذا طونجونسيال. دونك غنديرو فريني صافي. دونك الى سقطنا على ان لاكس ان غتجينا اف ام ان est égal à ma n صافي. دونك اف ام ان سور لاكس ان غادي تجينا هي دونك مزيان كي غادا مع ان دونك عندها ميم سونس مع ان. دونك غتبقى هي اف ام est égal à ma n. ودونك اف ام ان دونك هي كيو في بي. نعاودنيش نبدا نوصلتي لهنا ديجا درت الاسقاطات صافي. هي في او كاري على ار ونجبد الغيوم من هنايا. دونك ار غادي تجيني هي ام في حيت تمشي واحد في مع في وتبقى كيو في بي وخلاص هي ام في على او فوا بي. دونك هادي باش نحدد الغيوم صافي. دونك من غير الغيوم باش نقولوا راها هادي راها دونك هذا كونستون دونك راها سيركولير. دونك باش نبينوا لنا يونيفورم شنو غنديروا سور تي صافي. غتجينا اف ام دو تي بلا فيكتور دو باردون. دونك غتولي ام ا تي صافي. كي دايره اف مع تي دونك هاد طونجونسيال شوف وين غادي و اف ام هادي غادا دونك بيربونديكولير. دونك 0 est égal à ma fois a t.
دونك غتعطينا اتي راها نول، و اتي شكون هي دي دو في على دي دو تي، هي نول، سيتادير كو لا فيتاس اي كونستانت، و الا كانت فيتاس كونستانت دونك راها موفمون سيغ. الا لقيناها قبيلة ار دونك هادي يونيفورم، دونك هي هادي باغ كالكول. صافي تري بيان. دونك نرجع لهادي لانه قال لك كالكولي الغايون، دونك خلاص راه نفس العلاقه كنت غنديرها. دونك الا حسبتوها غادي تجيكم تقريبا هي 0.52 متر. دونك هاد لا ماس و الفيتاس و لا شارج او كيو هادي راها ديجا معطيين. دونك لا ديرنيير كيسيون، لي زيون هاد جوج لي عندنا décrivent un demi-cercle avant de tomber sur la plaque photographique, respectivement en A et en B, tel que AB est égal à 8 mm. On déduire X. X هو هذا اللي هنايا، دونك هذا X nombre de masse ديال XE plus. Très bien. دونك خلاص هاد لي دو تراجي، دونك الأول غيجي مثلا هكا، والثاني حتى هو غيبينيتري نفسو غيجينا بحال هكا، وكل واحد عنده خلاص الغيون ديالو. دونك الا جينا الغيون دونك لا ديستونس اللي غتكون هنا هي اللي غتكون هنا. صافي دونك هذا المهم دو كيسيون دانيير. دونك الغيون الاولاني اللي غادي نسميوه مثلا او ا ديامتر est égal à 2 r، و او بي هي 2 r بريم. تري بيان. صافي دونك هذا جديد ديالو اللي باقي ما خدمناش به، اللي عنده 2 r بريم، حيت هذا ديجا كالكوليناه. صافي هذا ديجا كالكولينا ار ديال اكس او 123 54، هذا ديجا كالكولينا ار ديالو هو هذا. شوف الكيسيون اللي فات قبل. تري بيان. دونك دابا بغينا نحدو اكس، كي غنديرو؟ دونك قلنا ا بي، دونك ا بي est égal à او بي moins او ا. Oui, هي 2 فاكتور دو ار بريم، جو بونس كو موان ار. صافي دونك هادي عوضتها بالعلاقه ديالها، ولا عوضتها جاتني بحال هكا. صافي دونك مزيان نحاول نجبد من تما ار بريم. دونك ار بريم تجينا رد هذيك جوج تولي تحت ا بي، دونك هي ا بي سور 2 بلس ار. تري بيان. دونك العلاقه مهمه. غادي نمشي بعدا اول حاجه نكالكولي الرابور ديال ار بريم على ار. وديجا عندنا ليكسبرسيون ديال ار لقيناها هي ام في على كيو بي، و ار بريم غادي تكون حتى هي ام بريم في بريم على كيو بي. دونك حيت عندهم نفس لا شارج ونفس لو شون ماغنيتيك ريست كونستانت، دونك داكشي علاش. دونك الا درت ار بريم على ار غتجينا ام بريم في بريم على ام في في، الا عقلتو بحال اللي كان في ليكزيرسيس قبل. صافي دونك ايتيغال غادي نفرقهم، دونك غتجينا ام بريم سور ام فوا في بريم سور في. غادي نعوض هاد ام بريم هي اكس فوا ام بي، وهادي هي ا في ام بي. صافي غنجي هنايا، دونك هاد اكس او بلس اكس 54، دونك هذا هو ا. صافي هو ا. دونك الا بغيت نكالكولي لا ماس ديال هاد اكس او اكس 54 غادي ندير ليها هي هذاك لا ماس اتوميك. صافي فوا لا ماس ديال البروتون ولا النوترون راه هما سون ايكو. صافي فوا في بريم سور في. دونك غادي نختزل هادي مع هادي، وغادي تجيني ار بريم سور ار. دونك هي اكس شحال عطينا الاخرى؟ عطانا 129 ياك، 129 فوا في بريم سور في. اي فوالا. دونك غادي بالنسبه لهذا الرابور هذا راه ديجا ديتيرميناه. الا رجعنا للكيسيون فات تمرين نيت، الا رجعنا للكيسيون اللي فات ها هو لقينا بان في بريم اي تيغال في الغاسين ديال 129 على اكس. دونك هادي غادي نمشيو نعوضوها هذيك العلاقه اللي كانت قبل. دونك هنايا صافي دونك اش غتجينا هي اكس على 129 مضروبه الغاسين ديال 129 على اكس. دونك هادي ار بريم على ار. صافي غادي نحاولوا ندخلو تما غتولي اكس او كاري كيف ما شلنا. صافي راه بحال ليكزيرسيس اللي كان قبل. دونك غتجي عاوتاني حتى هي الاخرى 129 او كاري فوا اكس كلشي
الغاسين نبدا نختزل دونك ار بريم على ار تجينا تمشي اكس مع اكس تبقى واحد اكس الفوق على 129 الغاسين. وي الغاسين دونك غادي نجبد منها ال ار صافي. دونك خلاص حبس عندنا ونجبد منها ار بريم. ار بريم هي ار في الغاسين ديال اكس على 129. دونك مزيان هاد العلاقه هادي غادي نمشي نعوضها في هاد الاولى هادي اللي ديتيرمينيت. دونك هادي دونك انا غنعاودها. دونك غادي نمشي نعوضها فين اي فوالا. دونك ايسي صافي خصني نعوضها بلاصه ار بريم. علاش؟ حيت ما عنديش انا ار بريم، عندي غير ار. دونك واش نيليمينيها غنعوضها. دونك شنو غتجيني؟ دونك غادي تجيني هي ار غاسين ديال اكس على 129 وي est égal à b sur 2 plus r صافي. وديك الساعه نجبد منها الاخرى. دونك نديرو لابليكاسيون نيميريك اولا نعمل ولا المهم خصني نجبد هاد اكس هذا. ندير واحد الحاجه نقسمو كلشي على ار. تجينا اكس على 129 الغاسين est égal à b sur 2r plus 1 صافي. ودونك ندخلو هنا لو كاري. دونك خلاص غنختارو البوزيتيف. دونك تجينا اكس على 129 est égal donc AB sur 2R plus 1 tout au carré. Donc X est égal à AB sur 2R plus 1 au carré. Donc هذا هو X. إلا درنا لابليكاسيون نيميريك أنا راه ديجا درت الكالكول هنايا غادي تخرج لكم X 131. دونك هذيك هي لا فالور دو X. Très bien. Et voilà, on va la valeur. Et merci.